صباح الخير جاري. ايوا صباح ربي. اوه راك شباب، راك مطرطق. مطرطق اه. ازرع ازرع ينبت، واش تحوس؟ هذيك جارتنا فطوم بعت لي عسل الحر في لافا خرج مدرح. وانت كفاية عرفتو بلي عسل مدرح؟ ها قالت لي عسل تاع الملكة. الملكة عرفتها، هذا الشير تاع اليزابيث ولا ديانا؟ يلا ما ماشي اليزابيث تاع الغابات، قالت لي هذا جبته من كنت في جبل لقات في النوار. خلاص باينة، تما بعتوا لك الريميتي ماشي فطوم. يلا ما راني نقول لك فطوم كيفاه. صح، انا دوك واش ندير لك؟ ارفع لي قضية. ماشي تا قضاي، déjà قال لك العسل في سيمانه ينبت اللحية، انا راني داير 5 باطات شوف شعره ما ناضتش. يا وشه تستاهل، هي خبطت لك راسك في 5 باطات تزت شريت عليها السادس. يلا يلا ما راه عليا الحال اني راح نخدم. يا هذه شريتها باش تولي الدليل الوحيد والقاطع باش نترفع عليها قضية. OK.